فهل يمكن أن يكون الإنسان واثقا ومهزوزا معا؟ ملخص كتاب الشخصية القوية، رحلة مع الذات من الجذور إلى الفروع، تأليف ياسر بن بدر الحزيمي، بصوت محمد مساد. الشخصية القوية بلا شك تشكل العامل الأكبر للنجاح في مجالات الحياة المختلفة، ومقومات مثل تلك الشخصية كثيرة ومتعددة، ولكن لا يستحيل التحلي بها. لذا فالفرصة ما زالت متاحة لمن أراد التحسين من نفسه وحياته. وهنا أخاطب الرجل والمرأة والكبير والصغير والمربي والمتربي بأن نحسن الظن بالله، فتلك الخطوة الأولى لامتلاك شخصية قوية، شخصية واثقة بنفسها لا تربط قيمتها بالممتلكات، قادرة على مواجهة جميع المواقف. وهذا ما يتطلب منا أن ننتهج أسلوب التربية الصحيحة منذ الصغر. أما تفاصيل ذلك فسأسردها لك هنا. الفصل الأول: الثقة بالذات أبرز مكونات معادلة الشخصية القوية. كما أن لكل شيء معادلة نجاح خاصة، فإن ذلك ينطبق أيضا على الشخصية، إذ هنالك 4 مكونات لمعادلة الشخصية القوية. هي: أولا، تقبل الذات، ويقصد به تقبل كل شيء تملكه في حياتك بمزاياه وعيوبه. ثانيا، تأكيد الذات، وذلك بأن تقول وتفعل ما تمليه عليك مشاعرك، موازنا بين نفسك والآخرين. ثالثا، تقدير الذات، بأن تشعر بقيمتك التي تضعها لنفسك دون الحاجة إلى ثناء الآخرين. رابعا، الثقة بالذات، أي امتلاك المرء القدرة على الأداء والشعور بامتلاك تلك القدرة، ولا تعني هذه الثقة الاستغناء عن الله والتكبر على الناس والاكتفاء بقدرة الذات. فالشخصية القوية معنية بامتلاك الحد اللازم لكل مكون من المكونات ال4 واستخدامه باتزان في كل المواقف. بالمقابل، يتصف الإنسان المهزوز بصغر طموحه وبكونه يسيء الظن بالناس ويتمنى فشلهم ويفرح بخطئهم. ولكن ما الذي أثر على قوة شخصيته وجعله مهزوزا؟ لربما تعد تجارب الفشل السابقة والخوف من تكرارها عاملا مسببا لذلك، أو لعله الخوف من العقاب واحتقار الذات وانعدام الحب والتربية القاسية والانعزال السبب في ضعف الشخصية، أو ربما الجهل وعدم اكتساب المهارات والمعارف الحياتية. فما الحل حينها؟ الحل يبدأ بحسن الظن في الله والتوكل عليه، فبما أن المستقبل من صنعه لماذا نخشى النتائج ونحن نعلم أن الخير كله بيده؟ ولماذا نقلق على رزقنا؟ ثانيا، أنت تحتاج إلى الثقة بالذات، إذ إن لكل منا ثقتين: ثقة ذاتية يسير بها في حياته اليومية، وثقة موقفية، تلك التي تتبدل بحسب الموقف، ترتفع أو تنخفض بحسب الأماكن أو الأشخاص. وتذكر، لابد أن تشعر بثقتك وتؤمن بوجودها، وهذا يتطلب أكثر من مجرد امتلاك القدرة. فقد تجد شخصا حافظا للقرآن، ولكنه بالمقابل يخاف أن يكون إمام صلاة الجماعة على الرغم من امتلاكه للقدرة. ولكن كيف تزيد ثقتك؟ داوم على التعلم، فكلما زادت خبرتك وقدرتك زادت حاجة الناس إليك واستطعت الاستغناء عنهم، وهذا ما يرفع ثقتك بذاتك. عندها ستحقق الحل الثالث، ألا وهو تقبل الذات. حينها ستكون قادرا على تغيير ما تستطيع تغييره، ثم تقبل ما لا تستطيع تغييره. أما رابع الحلول فيتمثل في توكيد الذات، وهو أن تكون قادرا على التعبير عما في داخلك باللفظ أو السلوك بشكل مناسب، فيحصل توازن بين السلوك الخارجي والشعور الداخلي الذي يؤدي إلى تقدير الذات. وهنا عليك ألا تنسى بأنه من حقك أن تجرب وتبادر وتحاول وتفشل ثم تعيد المحاولة، ومهما حدث تحمل المسؤولية ولا تهرب من الأزمات، إذ من عادة الإنسان المتزن ألا يركز على السلبيات ولا يضخم الإيجابيات. إن رأيت نفسك لا تحتاج لهذه الحلول فهنالك حلول أخرى عليك تفقدها. الفصل الثاني: التعامل مع النقد والخوف أساس للشخصية القوية. عليك أن تتساءل: هل أقدم واجباتي على أكمل وجه أم أنني أكتفي بطلب حقوقي؟ الإجابة ستخبرك بمدى عدلك، إذ يعد طلب أداء الواجب فقط جبنا، بينما طلب الحق وحده وترك الواجب ظلما. لذا فالحل الخامس يكمن في الموازنة بين أداء الواجبات وطلب الحقوق،
أما سادس الحلول فدعني أنصحك بألا تتقيد كثيرا بالمعايير المثالية، فوجودها خرافة، والوصول إلى الكمال في إتقان العمل شيء مستحيل. لذلك اخفض معاييرك واقبل بالفوز والخسارة، وإذا أخطأت فهذا أمر طبيعي، إذ إن النجاح هو الإكمال وليس طلب الكمال. أما سابع الحلول فيكمن بالصدق والمصداقية، وثامنها يتمثل بتغيير نظرتك للفشل والخطأ، فالفشل وصف مقتصر على من توقف عن السعي وليس من تعثر. وهذا ما يقودنا إلى الحل التاسع، وهو التعامل مع النقد. وهنا أقول لك: تقرب لمن هو محق في ذمك وأسلوبه حسن، فهذا سيفتح عينيك على عيوبك لتصلح نفسك. واعتبر ذا الأسلوب السيء كدواء مفيد ولكنه مر، وتجاهل ولا تناقش من هو مخطئ بذمك وأسلوبه فظ. لذا أتقن فن التعامل مع الناس لتحقق الحل العاشر، حيث يقول رسول الله: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير وأعظم أجرا من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. ولكن في المقابل ذلك لا يعني أن تضع للناس قيمة أكثر من اللازم، لأنك إن تأملت جملة أكثر الناس في القرآن لوجدت أنه يتبعها لا يعلمون، لا يشكرون، لا يؤمنون. فلماذا تشغل نفسك بهم وتتمسك برأيهم؟ ما عليك إلا أن تقدم رضا الله على رضا الناس. علم نفسك كيفية التعامل مع الخوف، فهو الحل 11 لشخصية قوية. وتذكر أن الخوف ليس عيبا، لأنه أمر فطري، لكن المشكلة تكمن في تصرفك عند الشعور به. لذا للتعامل معه، أولا ابحث عن الاحتمالات التي ستواجهك، ثم انتقي الأفضل. ثانيا تخيل أن الأمور تيسرت وأنك نجحت، لأن الخيال يحرك الفكرة ويوجهه. ثالثا لا تستسلم للفكرة، فإذا فشلت مرة فهذا يعتبر درسا لك. رابعا إذا سيطرت عليك فكرة سلبية وأثرت عليك فقل لها: ثم ماذا؟ خامسا اعترف بالخوف، لأنك إن شعرت بالخوف قل: أنا خائف. عندها ستسمح لعقلك بالتنفيس ومحاولة البحث عن حلول لمعالجته والتعامل معه. سابعا احرق نماذج الخوف السابقة كمخاوف الطفولة. ثامنا تذكر قانون الإزاحة، فإذا فكرت بالفشل مثلا تذكر نجاحاتك السابقة. وأخيرا تعد الاستعانة بالله أفضل علاج للخوف، فألا بذكر الله تطمئن القلوب. ولكن ما المواقف التي قد يتملكنا الخوف فيها؟ اقتباس: التفكير في الحاضر والقلق لا يجتمعان. الفصل الثالث: الوضوح والثقة بالله هو ما سيعينك على مواجهة الخوف. يتصدر الإلقاء قائمة المخاوف، لذا سأسرد لك القواعد الأساسية التي بإمكانك اتباعها قبل البدء بالإلقاء والتحدث. وعلى رأسها اتعب في الإعداد لتستريح في الإلقاء، فالتحضير الجيد أول خطوة داعمة لثقتك. واعلم أنه في مرحلة ما قبل الإلقاء من الطبيعي أن يؤثر الخوف على أفكارك وجسدك. لذا في هذه اللحظة توقف عن مراجعة المادة واهتم بالحضور النفسي، واستخدم استراتيجية التركيز في التفاصيل، فالتفكير في الحاضر يبعدك عن القلق. ولتهدئ مشاعرك قم بالتسبيح. أما ثاني المواقف التي قد يخاف منها المرء هو الإمامة في الصلاة، إذ تعد بمثابة إلقاء أمام الجمهور كذلك، ولكن الخوف من الإمامة ينبع من عدم التدريب والاعتياد. لذا فالحل يكمن بالممارسة وإخلاص النية لله تعالى. لكن إن كان خوفك شديدا ولم تفدك النصائح السابقة فقد يكون ذلك بسبب إصابتك بالرهاب الاجتماعي. لذا اذهب إلى المختصين الذين سيعملون على علاجك. ولكن إذا كان خوفك بسيطا كالخوف من حضور المناسبات الاجتماعية فاتبع التواصل البصري الذي يعد أقوى استراتيجية في قوة التواصل، وذلك بالمحافظة على تواصلك البصري مع من هو أمامك حتى ينزل هو عينيه. هذا ما يسمى بكسب المبارزة. لذا لا تخشى المواجهة، وخاصة مواجهة مقابلة العمل الشخصية، فالأرزاق بيد الله، وإن المقابلات التي تجريها للحصول على وظيفة ما هي إلا مسبب، وإذا تم رفضك فثق بأن الله سيرزقك الأفضل. إليك أهم النصائح التي تسهم في نجاح مقابلتك الشخصية: الصدق والتواصل البصري والابتعاد عن انتقاد عملك السابق، والأهم هو أن تتذكر أن الله وحده الرزاق، فاستغن عمن سواه. وإياك أن تكون ضعيف الشخصية،
فتقول نعم لكلمة لا. فهنالك الكثير من الناس ممن يلجؤون إلى عدم الوضوح في الرد، باعتبار أن كلمة نعم تحملهم المسؤولية، وكلمة لا تشعرهم بالحرج، وهو ما يدفع الناس غالبا لتعلم الكذب واختلاق الأعذار. لذا كن واضحا في إبداء رأيك ورفضك. وفيما يأتي سألخص لك بإيجاز التطبيق العملي الذي يساعدك على تكوين شخصية قوية. الفصل الرابع: حب الذات والآخرين من سمات الشخصية القوية. إن هذا البرنامج المبسط يساعدك على تكوين شخصيتك القوية، لذلك خذ منه ما يناسبك واستمر على تطبيقه. بداية، اهتم باللباس دون المبالغة فيه. امشي وأنت رافع رأسك، فالجسد يؤثر على النفس، وعندما تتصرف تصرف الأقوياء ستشعر مثلهم. احرص على أن تكون في المقدمة ولا تهرب منها. اتخذ رجلا قوي الشخصية قدوة لك، راقبه وقلده واصحبه. ولا تنسى التواصل البصري الذي يجعلك تشعر بالقوة. تعلم بأن تقول لا بلا أعذار، واعترف بجهلك، وتعلم وتثقف واسأل، وجرب شيئا جديدا في حياتك، وتواصل مع الغرباء، ودافع عن حقك بأدب. وإذا خفت من شيء فتعلمه. مارس الرياضة واهتم بصحتك. أنشئ مجموعات لأعمال تطوعية واصنع الإنجازات ولو صغرت. تحمل مسؤولية أخطائك وعبر عن مشاعرك بوضوح، ولكن ابتعد عن الغيبة، ولا تسمح لأحد أن يغتاب أحدا أمامك. لكن كيف لك أن تهيئ شخصا منذ الصغر لأن يمتلك شخصية قوية؟ الطفل يولد وهو يحب ذاته كثيرا ويفخر بها، لكن عندما يكبر يكتشف أن هناك حواجز تمنعه عن حبه لذاته، وذلك يكون نابعا من توجيهات من حوله. لا يجوز أن تحب ذاتك، لا يجوز أن تتصرف على سجيتك أو أن تعبر عن نفسك، كما لا يجوز أن تفخر بها. عندها ستكون نتيجة سلبية على شخصية ذلك الطفل. لذا على أولياء الأمور أن يتصرفوا بحكمة مع أطفالهم. فإذا وقع طفلك في مشكلة أو خطأ، أجل النقد وتعامل معه بمبدأ سلم التوجيه التربوي. فمثلا إذا جاء طفلك يبكي، تعاطف معه، ثم استعلم عما حدث، ثم انقده وبين أنه مخطئ، وقم بنصحه وتوجيهه. ولا تطلب منه الكمال، بل ادفعه إلى المحاولة والاجتهاد. ولا تقارنه بأحد، ولا توجه النقد لذاته بل لسلوكه. أخبره بما يجب أن يفعله، وقم بتشجيعه دائما، وابتعد عن الحماية الزائدة له، واجعله يستشعر حكمة الله. فأقوى وسائل التربية هو صلاح المربي وعلاقته بربه. كما عليك أن تقوم بتحفيزه على العمل، وتشجيعه عند الإنجاز، والثناء على عمله الذي أنجزه، ومن ثم الاحتفاء بهذا الإنجاز. فقرة بارزة من الكتاب. لا تستغرب إذا شعرت بالسعادة والارتياح عندما تفي بموعدك ووعدك، أو عندما تصلح إنارة الغرفة أو صنبور الماء، أو عندما تحضر طلبات أسرتك. فهذه كلها إيداعات ترفع من رصيد ذاتك، لأن أي عمل تشعر أنه واجب عليك يشكل ثقلا على ظهرك، وعندما تتخلص منه تشعر بالراحة والرضا تجاه ذاتك، ويزداد الرضا بازدياد الالتزام والإنجاز. الخاتمة. إن مفهوم الشخصية القوية لا يعني السيطرة على الآخرين، بل عدم السماح للآخرين بالسيطرة عليها. فلا تسمح لأحد أن يهينها، ولكنها تتقبل الدعابة وتتسامح مع الأخطاء البسيطة، ولا تتحسس من كل تعليق، إذ لم يمنع الإسلام الرد بالمثل، ولكن إذا عفوت فلك الثواب. ولا تنسى أيضا أن العفو مقرون بالإصلاح، فقد قال تعالى: من عفا وأصلح فأجره على الله. والواثق من نفسه يشعر بالقدرة من خلال تقديره لذاته، فهو له الحق أن يجرب ويخطئ. ولاكتساب أي قدرة يجب أن يتعلم المرء ليملك المعرفة، وأن يمارس ليملك المهارة. كما أن حسن الظن بالله يؤدي بصاحبه إلى امتلاك الثقة بالذات. وعند الرضا بالقضاء والقدر يمكن الوصول إلى تقبل الذات. ولتجد تقدير ذاتك، اعلم أنه كامن في توحيد الله تعالى واستشعار قدرته. لذلك يجب الابتعاد عن ربط قيمة الذات بالممتلكات والمنجزات. نصيحة أخيرة: لا تخف من الناس، ولا تخف عليهم كذلك. اتخذ من الموازنة وعدم المغالاة في أي شيء منهجا في حياتك.